يعني انت هترسم على الخشب بالحرق؟ لا، انا هحرقه حضرتك. هت ايه؟ هحرقه. السلام عليكم ورحمة الله، معاكم محمد سامي. ان شاء الله النهاردة هنشرح طريقة جديدة جدا وفكرة مختلفة لتعتيق الخشب. تعتيق الخشب زي ما اتفقت مع حضراتكم انه بيحول اي قطعة خشبية للشكل القديم. زي القطعة اللي بشتغل عليها دي، ده مش الشكل الحقيقي للقطعة، لكن حولتها للشكل اللي حضراتكم شايفينه، شكل تحس ان هو متهالك وقديم. بالمناسبة كل الحاجات دي مقصودة، كل التكسير اللي فيه والشقوق، كل الحاجات دي مقصودة في الشكل ده. هي دي فكرة تعتيق الخشب، ان احس ان الخشب مر عليه سنين، فترة طويلة من الزمن. اتكلمنا قبل كده عن تعتيق الخشب باستخدام الدهانات وباستخدام الصبغات المائية. النهاردة هنتكلم عن فكرة مختلفة تماما، فكرة جديدة نوعا ما. هنعتق الخشب باستخدام النار، الحرق. ايوه، يعني هتحرق على الخشب بالكوي؟ لا لا لا، انا هحرق الخشب، هحرقه بجد. ازاي يعني؟ ايوه، هحرق قطع خشبية. هعرض الخشب للنار باستخدام اي مصدر النار، ويفضل طبعا الفريم. هحول الخشب للشكل القديم. لما اللون بتاعه هيتغير للون البني الداكن او اللون المحروق، البني المحروق. وهبدأ اشيل الطبقة المحروقة ونشوف شكل الخشب هيبقى عامل ازاي. طبعا يفضل في المساحات الكبيرة استخدم اللهب اللي هو بيبقى عن طريق مسدس اللهب، لكن ممكن في اي قطعة صغيرة زي القطعة دي استخدم اي مصدر للنار. انا هوري لحضراتكم الفكرة، وحضراتكم اذا عجبتكم ممكن تنفذوها على قطع خشبية كبيرة باستخدام الفريم نفسه. هجيب القطعة دي وهبدأ اعرضها للنار لدرجة ان هي فعلا اكنها تتحرق، وبعدين اسيبها تبرد تماما ونشوف شكلها عامل ازاي. طبعا عشان المكان هنا مقفول فمش هينفع احرق، فهعمل عملية الحرق دي في مكان جيد للتهوية واوري لحضراتكم شكل القطعة عامل ازاي. دي شكل القطعة بعد ما اتحرقت تماما. لو قربنا شفنا شكلها عامل ازاي. شايفين حضراتكم الخشب بقى متهالك جدا، وتحس ان هو القطعة فحمت، وهو ده المقصود، ان انا عايزها تتفحم. بعد كده هعمل ايه؟ المفروض يكون معايا فرشة سلك. فرشة سلك دي عشان اشيل الزيادات، لكن لو مش متاح معاك فرشة سلك ممكن تجيب صنفرة خشنة زي دي كده، ونبدأ نشيل الطبقة الزيادة، الطبقات الحاجات المقشرة دي. شايفين حضراتكم الرماد اللي بيقع ده؟ اسلوب جميل جدا جدا لتعتيق الخشب. وبتحكم بقى من خلال الصنفرة الخشنة او من خلال الفرشة السلك في درجة التعتيق نفسها. الهدف ان انا اشيل الاجزاء اللي هي اتفحمت، والتباين في اللون بتاع الحرق هيبدأ يبان في تجزيعات الخشب. نخلي بالنا دايما واحنا بنصنفر ان احنا نصنفر في اتجاه ثمرة الخشب او التجزيعات. يعني ما ينفعش نصنفر كده مثلا، يعني الا اذا كنا احنا عايزين اصلا نصنفر بالشكل العشوائي او بشكل عرضي علشان نبين يعني شكل تعتيق قديم او ان الخشب نفسه متكسر او متهالك شوية. لكن الصنفرة الطبيعية او الصنفرة الصح ان انا بصنفر في الاتجاه بتاع الخشب. اما في الحالة بتاعتنا فاحنا لو عايزين نخلي الخشب تظهر كما لو كانت قديمة، فممكن نعمل شوية خدوش كده بشكل عشوائي شوية.
ده شكل القطعة بعد ما شلنا من عليها كل الأجزاء الزيادة المتفحمة. شكلها جميل جدا جدا. تعالوا نشوف شكلها مقارنة بالخشب العادي. دي قطعة تانية. شايفين حضراتكم الاختلاف؟ فرق يعني حاجة شكلها جميل جدا وراقي جدا. ايه الجمال ده؟ لا جمال. انت شفت حاجة؟ تعال نشوف بقى حضرتك لما نلمعها. وممكن نلمعها بأكتر من طريقة. ممكن طبعا بالورنيش المائي، وممكن بالزيت المغلي. بالمناسبة ممكن بعد الفيديو نتفرج على حلقة الزيت المغلي ونتعرف عليه بالتفصيل. هنجيب زيت مغلي، وده موجود في محلات الحدايد والبويات وبيع مستلزمات الدهانات. وهنبدأ نمشي على القطعة بتاعتنا. طبعا الزيت المغلي لازم بسيبه يوم او 2 وبعمل اكتر من طبقة، بس انا هوري لحضراتكم شكل القطعة بيكون عامل ازاي لما بلمعها. ده بيبقى شكل القطعة. التعتيق باستخدام اسلوب الحرق. وزي ما قلت في اول حلقة، احنا بالفعل بنحرق القطعة الخشبية، بس ما نحرقهاش قوي يعني. احنا عايزين نستفيد بتأثير الحرق مش اكتر يعني. اتمنى الحلقة تكون عجبت حضراتكم، واننا نقدر نجرب على قطعة خشبية صغيرة، برواز صغير او علبة خشبية. المهم ان احنا نجرب. في انتظار تعليقاتكم وارائكم على الفيديو، وادعو الله اني اكون وفقت في نقل المعلومة بشكل سهل وبسيط. لو حضرتك اول مرة تتابعنا ما تنساش تعمل سبسكرايب، ولو متابعنا بالفعل فمش هوصيك شير ولايك. اشوفكم على خير ان شاء الله الحلقة الجاية. السلام عليكم.